يسحروا بها، يسحروا بها. بنت، لا تي خلينا نحكي. بنت حومه يسحروا بها ولا نحن؟ لا يا اختي، هذيك ينحوا بها السحر، هذيا سحرته نسيبته باش يحطها في الكانون باش تترشق من بعد. والله العظيم مقداد يعدي بها كمية. هذيا عندي بنت حومتي، اسكت اسمع، فاتن قداش عطتني فيها؟ مش 500,000 تحب تسحر راجلها، انا قلت لها ليه؟ بالحق انا قلت لها ليه؟ 500,000 هذه وصلت. وريت يا فاتن ربي يهديك. تاع السورية جات جبدت ريت فلوري. وانت علاش قلت لها ليه؟ خاطر ما تجيش مراة تسحر راجلها. جات المراة من سوسة، تعرف قداش عطاتني في ال couche نتاع القردة؟ مليون، ما حبيتش نبيعوا لها. couche بمليون؟ ال couche نتاع الكاكا نتاع القردة باش توكلوا الرجالة باش يبدا ما فما رجال يبدا القرد مسكين يبدا يتبع، يبدا يعرف هذا مليون، يبدا مبهم مليون. هاك المراة هي يبدا مبهم، تبدا عملت له هي واحدة سبته وتقعد فيه normal عادي. لا موجود عن هنا موجود. إيه. وانا ريت تجيني مراة باش تشري كلب اكحل ما نبيعوليش. علاش؟ يجبدوا بيه الواحد الكنوز، عزموا بيه واحد يذبحوه درا شنيا بالحق. والله تشوف غرايب لهنا، تشوف غرايب في السوق، تشوف غرايب couche. انت تصور انت الكاكا نتاع القرد وصل مليون، انا ما نعملش الشر في حياتي. معناها واحد يا ربي قرد يتغني. يتغني ما يتغنيش. قالت لي اسمع الحجامات الكل نتاع سوسة يجي مليون، كاكا خبي كاكا. قلت لها لا. هذه تتكلم ولا ايه؟ هذه لا، هذه كي ندخل للدار تجي تجري نحط لها الخس laitue تفاح، اما ديما بالماء خاطر ما تشرب. طيب يقلد لك كيفاش قاعدة تغسل؟ هيا لا والله شوف حلوة. اسمع فتفيته راه. فتفيته تحبها تتشهر. تغسل تغشت ريتها، تغسل تغشت. اذا تنفخ هذه تغشت، هاك خذيت اللون نتاع السورية، فهمتني؟ علاش سميتها فتفيته؟ تحبها تشهر؟ فتفيته تتشهر واحد. هي اللي عداوها صبحت الناس الكل تعيط فتفيته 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 هذاك. وتعرف باش تعرفها انثى تكش تنفخ هكايا وتكش، ذكر ليه ديما عاقل ما ينفخش هكايا، فهمتني؟ الشكل كيفاش يختلف الذكر؟ نعم؟ في الشكل كيفاش يختلف الذكر؟ الذكر ما تلقاش عنده هذايا، ريتها؟ voilà العرجوطه، voilà العرجوطه هذه قايدة معلم، قيدت عليك عرجوطه، تو تونس كاملة تصبح تعيط عرجوطه. العرجوطه هذه ماكسيش اسمها؟ اسمها عرجوطه يا حبيبي. عرجوطه voilà connaisseur راهو هذا صاحبي وعشيري، فهمتني؟ هذه خص بالماء الخص، ريت له شويشه والذبان وكل الحيوانات الكل تاكلها، وعالميه راه ماهيش غداره. ومربي معها لفعه، عندي لفعه في الدار كل يوم رطل الكبده، ما تعرفوا ما هذه عالمية، عطوني فيها 95,000 وما بعتهاش. اغزر. شنو هي؟ هذه ام البويه. ام البويه. تاع غابه هذيك يا اختي، غابات غابات. لا اسمع، لا في توكس لا حتى شيء، هذه تحطها في الدار ريت اي حاجة، لسانها يخرج 2 متر وهذيك تشوفها حقره. déjà تغزر كديت. شناهي؟ اش قلت لي؟ تغزر كدي هك. 5 D 5 D. اغزر تغشت ريتها، هيا بوزي هاي بوزي هاي. سبحان الله والله. يتبدل لونها؟ توا متغشة، اما normalement كي تبدا زاهية الالوان الكل، بعد ساعات موف، كي تبدا موف راهي باش تاكل، لازمها تاكل. اللون يبدا mauve mauve. يقولوا كي تحطها على الحاجة تولي في لون. لا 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 يا لوني اخضر انا. ها؟ ليه وتعرف اسمع وتعرف مولاها، ريت انا ندخل للدار، اسمع ندخل للدار، اسمع ندخل للدار تبدا تعمل هكا تجري وواحد تجيني هاي تعرفني مسميها فتفيته فتفيته فتفيته. خليكم مع فتفيته، انا رجعت لك. سمعت واحد قال كلمة من غادي. ليش كنت شابه؟ بنت حومتي عيب، ما تعرفيش تضحك انت، صحيحه ولا لا؟ كيفاش شابه؟ هكا ماشي دور تشوف هكا مع الشميس بالضبط جايبه روحها مصلي على النبي. والله مع الشميس بالضبط اقسم بالله ام البويه من هذيك. عبد الرحيم مسميك في التلفزة.